زمان عم حاول كل الطرق لأحكي معك. أنا ما عندي شيء أحكي معك بنوب ماجد. بس أنا عندي. ناريمان، ناريمان استني شوي، لا تمشي. ماجد لو سمحت اتركني، خلص الحكي كله، لا تحاول معي. شوي حسي فيني. ماجد لو سمحت بعد عني، اتركني اتركني. عم بترجاكي اسمعيني. ناريمان انت لازم تقدري وضعي، لو سمحتي اسمعيني. عملت كل هالشي كرمال بابا. لو ما انقذت الشركة كان من المستحيل ابي يرجع على الحياة. الشركة ولا شي بالنسبة إلي انا بنوب، بس بالنسبة لبابا هي كل شي. ناريمان قلبه ما بيتحمل يتعرض لأزمة تانية. الإنسان لما عائلته بتكون بخطر صعب عليه يختار اللي بده. مو أنت أكتر وحدة بتقدر وبتفهم هالحكي ناريمان؟ شلون إذا في إنسان كان بحاجة لمساعدتك ليكمل بالحياة؟ ناريمان اسمعيني، بعرف ذنبي شو. تأخرت لأحكي لك بالوقت المناسب. كان المفروض تعرفي من الأول، معك حق. بس ما اجى ببالي انه هالشغلات ممكن تصير لوقت ما بابا اجته الجلطة، والله ما خطر لي. طبعا هي كانت الفرصة الذهبية بالنسبة لنيفين، وهي كمان استغلت الموقف. أنا بحلف لك بعيوني إنه مستحيل أتزوجها بعمري، وهي بتعرف إنه اللي بيننا مو حب. لحتى كل شيء يرجع عادي بدي أحط حد لهي السخافة ناريمان. إيه مزبوط، أنا هلأ خاطئ. مزبوط، بإصبعي موجود محبس بخص وحدة تانية. إيه بس بقلبي، عقلي كمان، وبكل جسمي ما في غيرك بحياتي ناريمان. أنا إلك لحالك. بس إلك الحب. كل اللي عملناه سوا ناريمان. فكري بكل شي حلو، ما كان في شي كذب بيناتنا. بتقدري تقولي لي هلأ إنه أنت صرتي ما بتحبيني؟ ما في بقصتنا كلها ولا كذبة واحدة. ما فيني أعيش من دونك ناريمان، أصلاً ولا بفكر. بعدين مجبورة تصدقي ناريمان، من شان كل شي حلو، من شان حبنا، بدي فرصة لو سمحتي. Girerse bak bir gün araya mesafeler. أنا رح ضل حبك ناريمان. لو سمحتي ابقي معي، ابقي ما تبعدي. ناريمان لو سمحتي استني. بدك تروحي بلا ما تقولي شيء؟ ماجد أنت واثق شو هي مشاعري نحوك. حتى إذا بدي أكرهك قلبي ما بيطاوعني. بقلبي هلأ في حب كبير وعشق أكبر. كل يوم بتمنى أخلص من هالعشق. ما بتخلصي أبداً، وصدقي إنه أنا رغم كل شيء رح ضل حبك أكثر ما بتتخيلي يا ناريمان. ماجد خطبتها لنيفين خلص. بس لفترة، كل شيء بده يتصلح. أنا بشو أحلف لك إنه رح ساوي كل اللي بقدر عليه لأخلص من هالمصيبة. ما بحب غيرك بنو. ما بدي مستقبل انت مانك موجودة فيه ناريمان. ماجد ما عاد إلي القدرة إنه صدق كل هذا الحكي بنوب. وما بدي واحد ما أقدر أمسك إيده ونمشي بالشارع سوا. ما عاد بدي أسمع إهانات بنوب من الرايح والجاي كل يوم. إيه قلبي انكسر كتير وانجرحت من الحب، بس رح أنسى. متأكدة منيح رح أنسى. بتوقع كل اللي عشناه بدي خليه يصير ذكرى مرة، مع إنه ملكي هالحب، رغم إنه أنت ما عدت إلي. إذا أنا ضليت واقفة هيك معك بكون عم عيش حالي كذبة وتهمة بالسر، وأنا ما بدي أعيش بهالإحساس ماجد، لأنه ما في عندي استعداد خبي شي عن الناس بنوب. هلأ فهمتني؟ لا تمشي. ما بحب غيرك بنو. ما بدي مستقبل انت مانك موجودة فيه ناريمان. بتوقع كل اللي عشناه بدي خليه يصير ذكرى مرة، مع انه ملكي هالحب، رغم انه انت ما عدت الي. بس لو تفهميني شوي يا ناريمان، بس شوي. ناريمان، ناريمان.